فان شاء الله هقول لكم انا ليه اخترت المدينه دي. كراكو بالنسبه لي هي الوطن. المدينة بتفكرني بالمدن أو المكان اللي أنا كنت عايش فيه حياتي كلها في مصر. كنت عايش في الغردقة، البحر الأحمر. احنا دلوقتي قدام كراكو اي او عين كراكو، تقدر تشوف كراكو من كل حتة فوق. اهلا بيكم يوم جديد وحلقه جديده، واخيرا حلقه من الحلقات اللي انتوا كنتوا مستنيينها من زمان عن مدينه كراكوف. طبعا كلياتكم فكرتوا انه هيدا صوتي، بس هيدا مش صوتي. معنا زيكو. سلم على الجمهور حبايبي. كراكو هي واحدة من أقدم وتاني أكبر المدن البولندية، وكانت عاصمة لبولندا من سنة 1038 لسنة 1569. عدد سكان هاي المدينة حوالي 754 ألف. سجلت هاي الإحصائية سنة 2009. كراكو مشهورة كتير بالمعابد والكنائس والمباني الدينية، حتى سموها من زمان روما من الشمال. كراكو فيها أسرار وخبايا كتير. مدينة تاريخية، مدينة صناعية، مدينة سياحية، شاملة كتير قصص، فيها حكاية كتير. مدينة جميلة جدا، أحلى بكتير من ورصة العاصمة. Look, tell a man no trouble, I don't want beef, man, I just want vibes. Big man like me, no need for the telephone hype. I got too much getting online. One rule, then I'm on site. Wrong move, I bet they gon' ride. No need for the telephone hype, nah. No need for the snoozing. Big whip outside, I'm cruising. Big stick inside, no losing. Better watch out for the snake and Judas is. Don't ask them who this is. I bet they know what I'm moving in. I bet I show it into a dim. How you hate and then lose again? How you hating my vibes? Why you wasting my time? Getting hype on my line. Tell a man I don't want feedback, I just want relax. Brand new whip, two-tone, I need that brand new hit. You know, like lean back, brand new bits I live in. We back, man, you never gon' lie. Get them on sight now, let them on light. That way they know I'm righteous. Look at my life, I'm living alright. I'm nice, you know I'm alright. Looking like Christ, no need for the hype or fight or telephone vipers. No need for the telephone. انا جيت المدينه هنا، حبيت المدينه. يعني انا جيت المدينه سياحه قبل كده، وبعد كده اخترت بقى المدينه دي عشان اقعد فيها. حبيبي أدريانو. لا أنا اسمي حاتم خليل، عايش في بولندا بقالي 12 سنة، وكراكوف 6 سنين بالضبط. كراكو بالنسبة لي هي الوطن. إنه الوطن مش بس المكان اللي بتتولد فيه أو اللي معك أوراق منه. الوطن هو المكان اللي بتقدر تعيش فيه بكرامتك وبتقدر تكون سعيد فيه، اللي بتقدر تبني أسرتك وحياتك فيه. فكراكو
هي الوطن والحب. طيب انا جيت كراكوف زي ما قلت من 5 سنين. قبل ما اجي كراكوف يعني استقر في كراكوف كنت باجي سياحة قبل كده، وطبعا عديت على كذا مدينة، يعني كنت بلف وكنت بسافر، وبعد كده حسيت ان كراكوف مدينة حلوة الواحد ممكن يعيش فيها. فقررت في اخر سفرية سياحة ليا في 2015 ان انا ارجع مصر، خلاص بقى اقعد مثلا سنة ولا حاجة، اخلص كل شغلي واخلص حالي كله، وبعت عربيتي وكل حاجة، وقلت خلاص هي دي المدينة اللي هاجي استقر فيها. وبعد ما قررت خلاص جهزت كل حالي، وبعدين قررت اني اطلع بس. فطلعت على كراكوف دايركت، لقيت حسيت بصراحة من البداية انها المدينة المفضلة ليا، وهي دي المدينة اللي اعرف اعيش فيها. فاختياري كان جاي من كده. انا طبعا ما عشتش في مدينة قبل يعني في مكان تاني في اوروبا. انا دايركت من كايرو، من القاهرة على كراكوف. بس زي ما قلت انا لفيت رحت كذا دولة تانية وكذا مدينة تانية، بس اكتر مدينة حبيتها كانت كراكوف واتبسطت فيها. فحسيتها خلاص هي دي المدينة اللي هقعد فيها. وعلى هذا بقى كملت حياتي، وهو 5 سنين في كراكوف. اوقات بخرج اوقات، بس مستقر تقريبا اولموست ال5 سنين في المدينة دي بس. زي ما قال زيكو، بأمانة أنا عايش بقالي 12 سنة. عشت في مدينة تانية اسمها تشينستوفا لمدة حوالي 5 سنين، وبعدين جيت كراكوف برضو كزيارة وكشغل. المدينة بتفكرني بالمدن أو المكان اللي أنا كنت عايش فيه حياتي كلها في مصر. كنت عايش في الغردقة، البحر الأحمر، كلها سياحة. كراكوف بيزورها 16 مليون سائح في السنة. فيها جنسيات كتيرة مختلفة، ما تحسش فيها بالغربة أو زي المدن التانية يعني. وعلى أساس شغلي القديم السياحة بأمانة هو اللي حببني في البلد. بلد مفتوحة وشغالة 24 ساعة مفتوحة، بدأ جنسيات مختلفة، فيها اوبشن كتير ان انت تلاقي شغل حتى زيادة عن اي مدينة تانية في اي مدينة تانية في بولندا. وده اللي خلانا حبينا كراكوف وعشنا فيه بس. عشان هيك اخترتها، لأنه هاي البلد وهاي المنطقة لقيت فيها كل شيء أنا محتاجه إلى الآن. يعني ما في شيء دائم، الدوام لوجه الله، بس هي هاي البلد وهاي المنطقة صدقا لقيت فيه كل شيء محتاجه. يعني أنا بحب إنه أعيش عيشة كريمة، مع إنه أنت بأوروبا سواء بولندا غير بولندا بتلاقي فيها العيشة الكريمة. بحب إنه يكون شغله كويس. هون فرص العمل بكراكو كتير كبيرة، ولا حابين أعملكم فيديو عن فرص العمل في بولندا احكولي بالكومنتات وتكرم عيونكم. كراكو بلد كتير حلو. واحدة من العلامات المميزة جدا تحديدا بساحة أو بالميدان الرئيسي تبع كراكو المبنى الجميل جدا اللي ورانا اسمه سوق النساء. أنا بسميه شخصيا سوق النساء بس خلينا نشوف حاتم غالبا بيعرف شوية معلومات أكتر عنه. خليه يحكي لنا عنه أكتر. توما حبيبي أدريانو، سوكونيتسا أكبر وأقدم سوق موجود في بولندا كلها أو موجود في مدينة كراكوف. سوكونيتسا عمره حوالي 500 سنة. سوكونيتسا داخله 102 محل. مدينة كراكوف على العموم أكبر وأقدم مدينة قديمة في الاتحاد الأوروبي كله. أكبر وأقدم مدينة قديمة في الاتحاد الأوروبي كله. سوكونيتسا جت من كلمة سوق حتى بالعربي. كلمة سوق هي كلمة سوكونيتسا. مدخل السوكونيتسا موجود فيها السكين اللي الأخ قتل بها أخوه، هنوريها لكم بعد شوية، خليكم معنا.
مارياتسكي حاتم، احكي لنا عنه. مارياتسكي أو سانت ماري بازيليكا تشيرش، الكنيسة اللي ورانا من أكبر وأقدم الكنائس اللي موجودة في مدينة كراكوف أو في المدينة القديمة. الكنيسة فيها برجين، 2 مهندسين اخوات كان كل واحد يبني فيهم برج. أخ قتل أخوه عشان ما يبنيش البرج أعلى منه، والسكينة اللي الأخ قتل بها أخوه موجودة لغاية دلوقتي في مدخل السكونيتسا، أكيد أدريانو هيصورها لكم. كمان بنسمع صوت بوق من فوق الكنيسة 24 مرة باليوم. البوق كان بيستخدم مرتين بس باليوم، مرة الصبح عشان يفتحوا المدينة القديمة، الناس تدخل تشتري وتبيع ويستغلوا السوق، ومرة آخر اليوم. ومرة من المرات سهى عليه، حكم عليه ملك المدينة أنه هو يعمل الصوت 24 مرة باليوم، في كل مرة من المرات من 4 اتجاهات مختلفة. واقفين يا جماعة الخير دلوقتي طبعا قدام هرم كراكوف، زي ما انتم شايفين الهرم ورانا. تحت الهرم في سوق، في متحف جميل جدا يستاهل الزيارة. مدخل المتحف بيكون من السكونيتسا. زي ما قلنا ان كراكوف كانت عاصمة بولندا، وبعدين بعد الحرب العالمية الثانية طبعا تحولت العاصمة لورسو. كراكوف منقسمة ل3 أماكن، في المدينة القديمة والحي اليهودي والمعزل. الحي اليهودي اتعمل مخصوص عشان يكون في اليهود بس أو يجمعوا في اليهود، لكن المسيحيين خدوا جزء وقسموا الحي اليهودي لربعين، ربع لليهود وربع للمسيحيين. آخر مكان بيكون اللي هو المعزل، اللي هو كان في مصنع شندلر أو موجود لغاية دلوقتي، موجود في مصنع شندلرز فاكتوري. دي بتكون آخر مرحلة لليهود، كان شندلر أو هتلر بياخد اليهود من الحي اليهودي يوديهم على المعزل. اللي بيشتغل بمصنع شندلرز بيشتغل مقابل إنه هو يعيش فقط بس، وبعدين اللي ما بيشتغل بيتاخد من الشندلرز فاكتوري أو مكان المعزل على الأوشفيتس، القطار اللي هو وان واي من المعزل إلى الأوشفيتس أو محرقة اليهود. كراكوف مدينة جميلة جدا يا جماعة، طبعا زي ما قلنا وعدنا الموضوع ده أكتر من مرة، إن بيزورها 16 مليون سائح في السنة. يا رب تكونوا استمتعتوا بالفيديو، يا رب نكون غطينا لكم وعلى قد ما قدرنا يعني غطينا لكم. يا رب إن شاء الله تغطيتنا تعجبكم. أكيد لايك وسبسكرايب فضلا وليس أمرا طبعا لأدريانو وقناة أدريانو. أنا من موقعي طبعا من كراكوف بأمن لكم كل شيء تتخيلوه في السياحة، يعني من ترانسبورت، من اكوموديشن، شقق فندقية، من فنادق، من سيارات، من مرشدين في كراكوف وزاكوبانا. ونشوفكم على خير. أكيد بالديسكريبشن بيكون في كمان السناب، دايما بعمل تغطيات هنخليها لكم. تابعونا، لا تنسوا لايك وسبسكرايب. Sometimes winning's losing fast and moving past who is right and who is wrong. And sometimes leaving's all I've got, even when I know it's not. 'Cause our love is too strong for that kind of talk to be more than a thought. مع انه ورسو هي العاصمة، بس كراكو هي العاصمة القديمة، فاخذة جمال والاتموسفير كتير حلو. ورسو كانت كتير واسعة، شوارع كتير واسعة، البشر هنيك بتحسوا ماشيين مثل روبوتات. كمان كتير حلوة بورصة، ما تفهموني غلط، بس هون في
المنطقة هون أو هاي المدينة فيها روح جميلة جدا. لازم تزوروها، لازم تقعدوا فيها فترة وتستمتعوا فيها. شوارعها الناس كلها تعرف بعضها، يعني غصبا عنك بتصير تعرف كتير ناس هون لأنه منطقة كتير جميلة. مثل ما قلت لكم كراكو هي الحب. سيو. قبل ما نختم وقبل ما نقول سيو، لا تنسوا دائما لايك سبسكرايب، وإن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله قريبا جدا، يعني ممكن الأسبوع الجاي أو الأسبوع اللي بعده فور شور الشهر الجاي إن شاء الله. استنونا من بلد جديدة، وبلشنا خطتنا بإذن الله لهاي السنة ناخدكم جولات مش بس ببولندا، حوالين أوروبا والعالم. سيو. شكرا على متابعتكم. سلام. Sundown to sunrise. It was all